السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم شباب من ديب برفورمانس. مستمرين بعروض شهر رمضان الفضيل، وهذا هو عرضنا الثاني، عرض لماكينة الستيشن الون اف زد. يكون عندك خيارين بالنسبة للبستن، اما يكون دش لشغل التيربو او يكون فلات لشغل الماكينة، وايضا الكونكتنج رود يكون اما هيفي ديوتي او لايت ويت. طبعا يكون مع هاستنج رينج اللي هو الامريكي ايضا، وباقي الاغراض تكون نفس ما هي، اللي هو فالف من بريزيشن 1.5 بلس، سبرينج من بريزيشن، وايضا ريتينر تيتانيوم من بريزيشن، وكذلك اللي هو عندنا غاز جيت الكوماتيك 1.5 او 1 ملي على حسب استخدامك للماكينه. قيمه العرض اخواني هو 4950 درهم شامل الضريبه. حياكم الله.